إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليمًا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها المسلمون، لقد بعث الله نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم واختار له أصحابا كالنجوم بأيهم اقتدينا اهتدينا، وهم خير الناس أجمعين بعد الأنبياء والمرسلين، وكيف لا يكونون كذلك وهم الذين رباهم النبي صلى الله عليه وسلم. وكلما كان الصحابي أكثر مصاحبة للنبي صلى الله عليه وسلم واتباعا له كان أحب إلى قلوبنا. وحديثنا اليوم أيها المسلمون عن صحابي كريم تميز بقربه تربية ونسبا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. هو الإمام إذا ذكر الأئمة، وهو البطل إذا عد الأبطال. شرفه الله جل وعلا بأعلى الشرف، فسوابقه بالخير عظيمة، ومناقبه كثيرة، وفضله عظيم، وقدره جليل. بطل مجاهد، وإمام فقيه، وحكيم زاهد، وهو أحد العشرة الذين بشرهم النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة وهم يمشون على الأرض. هو علي بن أبي طالب رضي الله عنه، صاحب مشورة أبي بكر الصديق، والمستشار الأول لعمر بن الخطاب رضي الله عنه. وقد كان في عهد عمر من كبار الدولة الذين تعقد عليهم الآمال وتوكل إليهم المهمات. قال عمر رضي الله عنه: لولا علي لهلك عمر. وقال رضي الله عنه: أعوذ بالله من معضلة ليس فيها أبو الحسن. وكان رضي الله عنه ذا رأي سديد وعقل راجح ومواقف بطولية، ولقد أتيح له ما لم يتح لغيره بسبب قربه من جناب النبي صلى الله عليه وسلم، فهو ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. وتولى النبي صلى الله عليه وسلم تربيته ورعايته وضمه إلى نفسه، فقد أصاب قريشا فقر شديد، وكان أبو طالب ذا عيال. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمه العباس: يا عباس، إن أخاك أبا طالب كثير العيال، وقد أصاب الناس ما ترى من هذه الأزمة، فانطلق بنا لنخفف عنه من عياله. آخذ أنا من بنيه رجلا وتأخذ أنت رجلا؟ فقال العباس: نعم. فانطلقا حتى أتيا أبا طالب، فقال له: إنا نريد أن نخفف من عيالك حتى ينكشف عن الناس ما هم فيه. فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا فضمه إليه، وكان ابن 10 سنين، وأخذ العباس جعفرا فضمه إليه. فلم يزل علي رضي الله عنه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بعثه الله تبارك وتعالى نبيا، وهذا من نعمة الله على علي رضي الله عنه. وقد كرمه الله جل وعلا بأن كان أول من أسلم رضي الله عنه، فهو أول من أسلم من الصبيان. جاء عنه رضي الله عنه أنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين وأسلمت يوم الثلاثاء. أسلم بلا تردد وبكل شجاعة، وهو يعلم أنه سيخالف دين آبائه، ويعلم أنه سيعاقب على ذلك، ويعلم أنه سيناله من الأذى
أسلم صغيرا لكنه بهمته وعقله كبيرا. كان النبي صلى الله عليه وسلم يحبه حبا عظيما، وقد قال عليه الصلاة والسلام: من آذى عليا فقد آذاني. وقال رضي الله عنه: والذي فلق الحبة وبرأ النسمة إنه لعهد النبي الأمي، إنه لا يحبني إلا مؤمن ولا يبغضني إلا منافق. ومن فضائله رضي الله عنه ما جاء في مسند الإمام أحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما تريدون من علي؟ ما تريدون من علي؟ لما أبلغوه عليه الصلاة والسلام أمرا عن علي قال: ما تريدون من علي؟ ما تريدون من علي؟ ما تريدون من علي؟ هو مني وأنا منه، وهو ولي كل مسلم أو مؤمن بعدي. ومن فضائله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كنت مولاه فهذا مولاه، اللهم وال من والاه وعاد من عاداه. شهد المغازي كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا غزوة تبوك، فإن النبي صلى الله عليه وسلم خلفه على المدينة، جعله أميرا على المدينة حتى يرجع النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: يا رسول الله تخلفني في النساء والصبيان؟ يا رسول الله تخلفني في النساء والصبيان؟ قال عليه الصلاة والسلام: أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى، غير أنه لا نبي بعدي؟ فإن موسى عليه السلام خلف هارون في قومه لما ذهب لميقات ربه، كما قال تبارك وتعالى: وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. وقد اجتمع له من الفضائل ما لم يجتمع لغيره، وكان ينشد رضي الله عنه ويقول: محمد النبي أخي وصهري، وحمزة سيد الشهداء عمي، وجعفر الذي يمسي ويضحي، يطير مع الملائكة ابن أمي، وبنت محمد سكني وعرسي، مشوب لحمها بدمي ولحمي، وسبطى أحمد ولداي منها، فأيكم له سهم كسهمي. زوجه النبي صلى الله عليه وسلم ابنته فاطمة، فكان رضي الله عنه يحبها حبا عظيما ويكرمها لمكانتها من النبي صلى الله عليه وسلم. اشتهر علي رضي الله عنه بالفروسية والشجاعة والإقدام، وكان اللواء بيده في أكثر المعارك. ومن صور شجاعته رضي الله عنه أنه لما حاصر الأحزاب المسلمين في غزوة الخندق اندهش الأحزاب لما رأوا الخندق الذي حفره المسلمون، ولم يحصل بينهم قتال وإنما تراشقوا بالنبال. واستطاع عمرو بن ود العامري أن يعبر الخندق إلى المسلمين، وهو أحد فرسان العرب المشهورين بالشجاعة، المشهود له بالشجاعة والقوة والقدرة على فنون القتال. كان فارسا شجاعا مهابا لا يهاب الموت ولا يعرف الخوف، حتى قيل عنه أنه يعادل 1000 رجل. فلما عبر الخندق دعا إلى المبارزة، نادى بأعلى صوته: من يبارز أيها المسلمون؟ من يبارز أيها المسلمون؟ فاستأذن علي رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم لمبارزته، فقال عليه الصلاة والسلام: يا علي إنه عمرو بن ود، يا علي إنه عمرو بن ود. فقال علي رضي الله عنه: وإن كان عمرو بن ود. فخرج إليه علي رضي الله عنه فقال: عمرو ارجع يا ابن أخي، ارجع، فإن من أعمامك من هو أكبر منك سنا وكان سنه 30 أو تقل قليلا. ارجع يا ابن أخي، فإن في أعمامك من هو أكبر منك، وإني أكره أن أريق دمك. فقال علي رضي الله عنه: ولكني والله لا أكره أن أريق دمك. فغضب عمرو ونزل من فرسه فسل سيفه كأنه شعلة نار، ثم أقبل نحو علي وقد تغير لونه من الغضب، فتصاولا وتجاولا
وتبارزا وبرقت السيوف بينهما وارتفع الغبار، وما هي إلا لحظات وقد انجلى الغبار عنهما، فإذا بعلي واقف على صدر عمرو وقد حز رأسه كأن الله جل وعلا قد خلقه بلا رأس، حز رأسه وسيفه يقطر دما، فكبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وكبر المسلمون معه. ومما يذكر من قوته رضي الله عنه ما أخرجه ابن إسحاق من حديث أبي رافع قال: خرجنا مع علي رضي الله عنه حين بعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم برايته، فضربه رجل من اليهود فطرح ترسه من يده، والترس هو حديدة يتقي بها الفارس السيوف. قال: ولما سقط ترسه من يده أخذ علي بابا كان عند الحصن فتترس به في يده، يرفع الباب بيده الشمال ويأخذ السيف بيده اليمين، فلم يزل الباب في يده يتقي به سيوف الأعداء وهو يقاتل حتى فتح الله عليه، ثم ألقاه من يده حين فرغ منه. وفي غزوة خيبر قال النبي صلى الله عليه وسلم: لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله يفتح الله على يديه. فأمسى الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطى هذه الراية، حتى إن عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: ما أحببت الإمارة إلا يومئذ، لأن فيها حب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فلما أصبح الناس جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يحب أن يعطاها، فقال عليه الصلاة والسلام: أين علي؟ قالوا: هو يشتكي عينيه يا رسول الله، يشتكي رمدا في عينيه. فأرسل إليه سلمة فأتى به، فبصق صلى الله عليه وسلم في عينيه فبرئ كأن لم يكن به وجع، ثم قال له: يا علي، انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم، ثم ادعهم إلى الإسلام وأعلمهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى، فوالله الذي لا إله إلا هو لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. فلما جاءوا إليهم خرج إليهم رجل يقال له مرحب، وهو أمير اليهود، وهو فارسهم الشهير معروف بالفروسية والقتال، فجعل مرحب يتبختر في سيفه يرفعه تارة ويخفضه أخرى، وهو يقول: قد علمت خيبر أني مرحب، شاك السلاح بطل مجرب أو بطل مجرب، إذا الحروب أقبلت تلهب. فخرج إليه علي رضي الله عنه وقال: أنا الذي سمتني أمي حيدرة كليث غابات كريه المنظرة، أنا الذي سمتني أمي حيدرة كليث غابات كريه المنظرة، أوفيهم بالصاع كيل السندرة. فلما تصاولا وتجاولا في اشتباك عنيف وفي قتال شديد ضربه علي رضي الله عنه ضربة قاضية فقتله. وأخباره رضي الله عنه مذكورة مشهورة في الشجاعة والعلم والزهد والعبادة. فماذا نقول وهو علي؟ ماذا نقول وهو أبو الحسن؟ والمسك مسك فإن تبالغ في وصفه لم تزده طيبا، رضي الله عنه وأرضاه، وجمعنا به مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في جنات النعيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. لما تولى علي رضي الله عنه الخلافة بعد عثمان بن عفان رضي الله عنه، وكانت مدة خلافته مليئة بالفتن والمعارك، ومع هذه الفتن التي أحاطت بخلافته إلا أنه كان شديدا في الحق مقيما للعدل خاشعا لله، مجتهدا في نصح الأمة زاهدا في الدنيا بعيدا عن الترف. جاءه رجل فقال له: يا علي، كان الناس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعهد أبي بكر وعمر متآخين بلا حقد ولا نزاعات،
فلما توليت أنت ظهر بينهم ذلك. فقال له علي رضي الله عنه: نعم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر كانوا يتولون على رجال مثلي، ونحن اليوم نتولى على رجال مثلك. ويقصد بهذا رضي الله عنه أن منشأ النزاع ليس من واليكم بل منكم أنتم، لأنكم أهل نزاع وشقاق. والواجب أيها المسلمون، الواجب علينا أن نمسك ألسنتنا عن الخوض فيما دار بين الصحابة من الفتن، أن نمسك ألسنتنا عما دار بين الصحابة من الفتن والاختلاف. وهذا أصل عظيم من أصول السنة والجماعة، فإن من أصول أهل السنة والجماعة عباد الله أنهم يمسكون عن الخوض فيما دار بين الصحابة رضي الله عنهم، ويرون أنهم مجتهدون فمنهم المصيب ومنهم المخطئ. والواجب علينا جميعا أن نقول كما قال عمر بن عبد العزيز رحمه الله: قال: تلك فتنة عصم الله منها سيوفنا فلنعصم منها ألسنتنا. ولما سئل أحد السلف عما دار بين الصحابة قال: تريدون منا أن نتكلم في أقوام قد حطوا رحالهم في الجنة قبل 200 سنة. فالواجب على المسلم أن يكون سليم اللسان سليم القلب لأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في العقيدة الواسطية: ومن أصول أهل السنة والجماعة سلامة ألسنتهم وقلوبهم لأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، ممتثلين قول الله جل وعلا: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل جبل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. وقال عليه الصلاة والسلام: من سب أصحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. استشهد علي رضي الله عنه في 17 من شهر رمضان سنة 40 للهجرة على يد الشقي الخارجي عبد الرحمن بن ملجم المرادي. دخل رضي الله عنه المسجد لصلاة الفجر فوجد عبد الرحمن منبطحا على بطنه وقد جعل سيفه تحت بطنه، فركله علي برجله وقال: لا تنم على بطنك فإنها نومة أهل النار. فلما صلى صلاة الفجر وثب إليه عبد الرحمن عدو الله وضربه بالسيف مع رأسه، فحمل إلى بيته ودماؤه تسيل. وعندما هجم المسلمون على ابن ملجم ليقتلوه نهاهم رضي الله عنه وقال: إذا عشت فأنا أولى بدمه قصاصا أو عفوا، وإذا مت فألحقوه بي أخاصمه عند رب العالمين، ولا تقتلوا بي أحدا غيره، إن الله لا يحب المعتدين. وهذا مصداق ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال: يا علي، أشقى الأولين أحيمر ثمود عاقر الناقة، وأشقى الآخرين الذي يضربك على هذا، ووضع يده على رأسه حتى تبتل منه هذه، ووضع يده على لحيته رضي الله عنه وأرضاه. وهذا يا عباد الله شيء يسير من سيرته العطرة، وغيض من فيض، وقطرة من بحر، ويكفيه فضلا أن النبي صلى الله عليه وسلم مات وهو عنه راض. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أغننا عمن أغنيته عنا، واجعلنا من أغنى عبادك بك ومن أفقر عبادك إليك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك طول العمر على طاعتك، اللهم إنا نسألك طول العمر على طاعتك، وأن لا تخرجنا من هذه الدار إلا وأنت راض عنا يا رحيم يا رحمن.
اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين، والطف بأمة محمد أجمعين. اجمع شعثهم ووحد صفهم وقو شوكتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.